السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في لا 5e partie تاع لا فورماسيون ديفلوبمون ويب et la 2e partie تاع لو لونغاج CSS. معكم دائما لو فورماتور الرحمن يحيى. لا ديرنيير فوا درنا اون انتروداكسيون صغيرة على لو لونغاج CSS. هضرنا تاني كيفاش ندير لانجيكسيون تاع لو كود CSS في لو كود HTML. هضرنا تاني على لي سيليكتور ودرنا دي زيكزامبل. هاد الخطرة راح نديرو كالك كوموند اللي راح نقدرو نبدلو بهم لا كولور تاع تكست، نقدرو نبدلو بهم تاني لا بوليس يا لا طاي تاع التكست تاعنا، نقدرو نبدلو تاني لاريير بلون تاع لاباج تاع السيت ويب تاعنا. بون لا كوموند الاولى راح نبداو بها في لا فيديو تاعنا هنايا هي لا كوموند كولر. شفتوها بزاف في لا فيديو اللي فاتت كنا نديرو بها لي زيكزامبل تاعنا، مي راح نهضرو على دي ميثود واحد اخرين اللي راح نكتبو بها لا كولور تاعنا. طيفات كنا نكتبو كولر نعطيو لو نون تاع لا كولور تاعنا. بصح هما كاين دي ميثود واحد اخرين. بين لي ميثود الاخرين هما لو كود اون هكزاديسيمال، يعني راح نكتبو دياز ونعطيو لو كود تاعنا، ولا لو كود RGB اللي قاع تعرفوه، ولا لو كود RGB الفا. لا ديفرونس ما بين RGB و RGB الفا فيه اون فالور زياده في لافان هي تاع لا ترونسبارونس. لي فالور قاعدين راح يكونوا ما بين 0 و 255، معناتها فالور ماكسيمال راح تكون 255، فالور مينيمال راح تكون 0. ابار لا ترونسبارونس راح تكون ما بين 0 و 1. دوكا على بالي لا بليبار فيكم راح يسقسوني قولوا واش نخدموا بلي كود هادو مادام نقدروا نكتبوا لي نون ديراكت. مي لي ديزاينر ماهمش راح يكتبوا لي نون ديراكت خاطرش يسحقوا لا بريسيزيون تاع لا كولور. باغ اكزومبل لو هو يسحق ان روج يروح يكتب هنا روج بصح ما يخرجلوش الروج اللي حايبو هو، صافي لازم يعطيولو لو كود اكزاكت اما اون RGB ولا هكزاديسيمال باش يجبد هاديك لا كولور سوا اللي كان حايبها. نعطيكم ان سيت اللي مليح بزاف يعاون باش تخيل دي كولور اللي هو ادوب كولور. هاوليك يعطيلك نتا تعطيلو اون كولور ويعطيلك لي كولور قاع لي يخرجو معاها بزاف، كاين ديراكل بزاف هادو لي ديزاينر يعرفوهم، ويعطيلك لو كود تاعها. هاوليك باغ اكزومبل نحب هاد البلو هدايا يعطينا لو كود تاعو اون هكزاديسيمال، ويعطيلي تاني لو كود تاعو اون RGB 55 170 170 240. نروحو نديرو ان اكزومبل صغير. نروحو لاباج تاعنا تاع خطايا فاتت اللي خدمنا بها خطايا فات ديجا، نبداو نبدلو فيها. باغ اكزومبل نحبو نبدلو لا كولور تاع الباراغراف تاعنا، نكتبو بي، نكتبو كولور. باغ اكزومبل نبداو بال RGB، نروحو RGB، نروحو للسيت تاعنا هداك، نحبو نديو هاد البلو هدايا. RGB تاعنا نشغلوه 55 170 240، نكتبو 55 170 240 ونجستريو. نروحو لاباج تاعنا، نصيبو بلي لي باراغراف قاعدين ولات لا كولور تاعهم زرقا سوا كيما هاد لا كولور. اذا حبينا باغ اكزومبل هاد الفار نسيو هاد الخطرة لو كود هكزاديسيمال نكوبيوه، نروحو لو كود تاعنا في بلاص ما نكتبو RGB نكتبو ديراكت لو كود، بيان سور متنساوش دياز هداك، ديجا هنا راهو خرجلنا لو كود الفار هداك. نونجستريو، نروحو نشوفو يخرج لنا الفار. لا تروازيام ميثود اللي هي RGB. عادو نديو البلو اللي كان عندنا مع الاول، شنو نزيدولو لا فالور الفا، هي حتكون ما بين 0 و 1. قلنا حنا نديروها 0.4 باغ اكزومبل يكون شويه طونسبارون. نساليزيو لاباج، هاوليك نصايبو البلو بلي راهو شويه طونسبارون، مكاش وكل كاين موراه ان ديسان يبانلك بلي راهو طونسبارون، هاكا ماشي يبان خاطش كاين موراه البلون، صاي تبانلك بانلك بلي ولا كلار ولا ماشي فونسليف كيما من قبل. كنزيدو نقصولو يزيد يولي كلار كتر. هاوليك باغ اكزومبل 0.1 نروحو فيريفيو نصايبوه ولا كلار كتر خاطش راه يولي طونسبارون.
هذه هي لا كوموند الاولى اللي تسحقوها بزاف، اما دوكا سي بون كنت تعلمتوها. دوكا روحو لا كوموند دوزيام اللي كيف تسحقوها، اللي هي لاطاي تاع واش تاع الكتيبه، لاطاي تاع لابوليس تاعنا. كيفاش راح نبدلو لاطاي تاع الكتيبه؟ لا كوموند اسمها فونت سايز، هاك نديرو فونت بعد تيري 6 بعد سايز، بعد نعطيولها لا فالور تاعنا. لا فالور كيما لا كولور، نقدروا نكتبو ديراك سمول ولا لارج ولا ميديوم باغ اكزومبل، تعطيلك هي لاطاي اللي حبت، ولا تعطي لها لا فالور اون بيكسل، نكتب لها 16 بيكسل 30 بيكسل 20 بيكسل اللي حبيت، ولا بورسونتاج، ولا ام هادي وشنو هادي يونيتي داروها في بلاصة لي بيكسل. ولا داروها في بلاصة لي بيكسل خاطش لي بيكسل راح يفاريو من ايكرون لايكرون. باغ اكزومبل واحد راهو يفتح لاباج تاعك في تليفون، التليفون يقدر يكون لاطاي تاعو ما بيش فيه 480 بيكسل، ولا يقدر راح يفتحها بان ايكرون فول اتش دي راح يكون فيه 1080 بيكسل. دوك انت وكا ديرلو ان تاكس ولا ديرلو اون ايماج ولا كشعب صا تقولو لاطاي تاعها 480 بيكسل. في تليفون راح تحكم التليفون كومبلي، مي وكا يفتحها بان بي سي ولا ان تيليفزيون ولا ان ايكرون لي فول اتش دي راح يحكم له بارتي صغيره، معناتها لاباج تاعك قاعد تكح تجي في اون بارتي صغيره. صافي واش داروا هاد لينيتي جديده او ام اللي راح تتبدل مع لاطاي تاع ليكرون. وانا دائما نكونسييكم تخدموا لينيتي هذه ولا تخدموا بورسونتاج تاني. عندكم تقدروا تخدموا ديروا فونت سايز 10% 20% 30% تلحقوا حتى 1000% الا حبيتو. دوكا لا فالور با ديفو في لي بيكسل راح تكون 16 بيكسل، معناتها هذه اللي كنت تشوفوها لهنايا في لاباج راهي تبان مليح خاطش راهي هكايا. هذه راهي اون 16 بيكسل وراهي واحد او ام وراهي 100%، معناتها هادوك هما با ديفو. دوك كان نحب ندوبلي لها لاطاي تاعها نديرها اما 32 بيكسل اما 200% ولا نديرها زوج او ام. دوكا نروحو نديرو دي زيكزامبل صغار باش تفهمو مليح. عاودو نوليو الباراغراف تاعنا بون نفاصيو لا كولور هاديا باش يولي يبان مليح، يعاود يولي اونوار. نكتبو فونت سايز نعطيولو لارج باغ اكزومبل. نبقى نشوفو هاي ليك لاطاي تاعو لارج. كنسيو سمول هاوليك شنو راح يخرج لنا لاطاي تاعو صغارت. قلنا نقدرو نديرو تاني بورسونتاج، معناتها نديرو باغ اكزومبل 200%. نقدرو نديرو لاطاي لي او ام 4 او ام باغ اكزومبل راح تكون كبيرة بزاف. ونقدرو نديرو لي بيكسل، نديرو باش نديروها صغيرة نديرو باغ اكزومبل 10 بيكسل. هايليك تاكسانا ولا بزاف صغير. دوكا مورنا بدلنا لاطاي نروحو نبدلوها في صفحة أخرى اللي هي لابوليس. نبدلو لابوليس تاع الكتيبة تاعنا. كيفاش نبدلو لابوليس؟ كيف لا ميم شوز، نكتبو لا كوموند تاعنا اللي حتكون فونت فاميلي، بعد نعطيولها اسم لابوليس تاعنا. البوليس تاعنا كيما اللي موالفين تشوفوهم في الوورد، عامليك اريال بلاك باش انا امباكت تايم نيو رومان، قال لي بوليس اللي تعرفوهم تقدروا تصيبوهم، واذا ما صبتوهمش ميكونوش انتيغري في نافيغاتور تقدروا تيليشارجيوهم. مي في لابوليس هاديا عندنا اون اوبسيون اللي نقدروا نحطو بزاف لي بوليس 1 2 3 4 وعلاه نخدمو بها هادي. دوك انايا عندي نحب نخدم باغ اكزومبل امباكت. جوجل كروم يعرف امباكت بصح راح للادج
ولا نافيغاتور واحد اخر اكسبلورر ولا اي نافيغاتور بالك ما يعرفش امباكت. بون مانيش نقول لكم ما يعرفش امباكت، ما باليش لا يعرف امباكت ولا لا، مي نقولوا باغ اكزومبل ما يعرفش امباكت. لو كان نكتب له هنايا امباكت هو ما يعرفهاش، واش راح يدير لا بوليس باغ ديفو الاولى كاع راح تكون هادي ريال. وانا مانيش حايب يدي هاد لا بوليس هادي، حايب ندي واحد اخرى يشبه لها. صافي واش نديرو، نكتبو كاع لي بوليس هنا مستفين. اذا ما عرفش الاولى يروح يدي الدوزيام، اذا ما عرفش الدوزيام يدي التروازيام، اذا ما عرفش لا التروازيام يدي لا كاتريام. في لي بوليس هادوما كاين 3 تيب، نروحو نهضرو عليهم شويه. بون كاين هاد لو سيت W3 سكول، دونك راح نتصاوبو فيه كاع لي كوموند لي اكزيستيو في CSS، ننصحكم به مليح بزاف. روحو فيه اكتبو CSS فونت يخرج لكم كلش على لي بوليس تاع CSS. بون عندنا 3 تيب، عندنا التيب الاول سيريف، عندنا سون سيريف، وعندنا مونوسبيس. سيريف سون سيريف واش لا ديفيرونس بيناتهم؟ هاد الزياده هادي اللي حتكون لي كاركتير تاعنا. سون سيريف راح تكون ديراكت، سيريف راح يكون فيها دائما زياده في لافان تاع لي كاركتير لي كوان تاعهم عامليك. وعندنا المونوسبيس واش لا ديفيرونس تاعو ما بينه وما بين دو الاخرين؟ في لا طاي ولا في ليسباس اللي يحكمو ان كاركتير، راح يكون ليسباس تاعهم قاع قد باغ اكزومبل هاد الدبليو في راح يحكم لو ميم اسباس مع الاو، لو ميم اسباس مع الاو. سو كان نروحو نشوفو الاخرين ديك ليسباس اللي يحكمو كبير بزاف على الاو، هو حاكم اسباس صغير عليه. كاين ريمارك تاني صغيره لازم نهضروا عليها، كاين دي بوليس اللي راح يكون ماشي بكلمه واحده، 3 كلمات ولا 4 كلمات ولا 2 كلمات، ولا لازم دائما نحطهم بين قيمي. فتوكل تحط تايم دير اسباس نيو دير اسباس رومان دير اسباس، ماهوش راح يفهمها، راح يدي تايم وحدها وهذه يفهمها فايس واحد اخرين. دونك لازم دائما نديرهم بين قيمي باش يفهم بلي هذا كاع يتيك راهي اون فالور وحده تاع بوليس واحد. نروح نديرو ان اكزامبل من هنايا، نكبرو شويه لا طاي باش يبان. نديرو باغ اكزومبل 30 بكسل، نديرو فونت فاميلي، نديرو امباكت. نروحو نشوفو اكزامبل تاعنا. هاوليك كيش ولات الكتيبة. شوفو التيتل كيفاش راهو، التيتل راهو با ديفو، و السيت اوفيسيال هادي راهي بلا بوليس امباكت راح تبدل. وكاين بزاف لي بوليس تحوسو عليهم في جوجل، راح نصيبو كاع لي بوليس لي اكزيستيو. دوكا نروحو لحاجة بزاف امبورطون اللي حتشبح لكم بزاف السيت تاعكم، اللي هي الباكراوند. الباكراوند تاع السيت معناتها لاريير بلان. لاريير بلان راح نقدرو نديروه ان كولور يونيك، ولا نقدرو نديرو ان ايماج، ولا مام نقدرو نديرو ان كولور ديغرادي، زعما ديغرادي ما بين الاحمر والصفر، ولا دوك تي زوبسيون نحوسو عليهم نصايبوهم. حنا نهضرو على لي اوبسيون لي تاعهم بزاف، هي كولور يونيك ولا ان ايماج، راح تخدمو بها بزاف. واش نكتبو باكراوند كولور، ونديرو رسم لا كولور تاعنا، ولا كيف كيف ولا جي بي ولا كود اكزاديسيمال كيما وريت لكم قبيله. اذا حبينا نديرو باكراوند نديرو اون ايماج، نديرو باكراوند ايماج URL، نعطيو لادريس تاعهم، بون ماشي لادريس تاعها، بوزيسيونمون تاعها في الدوسي تاعك ولا اسم ديالك، ولا اذا كان في المام دوسي. نروح نديرو ان اكزامبل صغير باش تفهمو. نكتبو بودي، بودي عبالكم واش معناتها بودي، معناتها السيت تاعنا كومبلي، معناتها لو كور تاع السيت. نديرو باكراوند كولور، نعطيو ان كولور، كولور اللي حبينا، باغ اكزومبل نكتبو يلاو باغ اكزومبل صفرا. نروحو نشوفو السيت تاعنا، ولا لاير بلون تاعو صفر. اذا حبينا نعطيولو ايماج،
نكتبو URL image background image نقول حولي باش نعطيو URL. داخل URL نعطيو اسم ليماج تاعنا، لازم تكون في لو ميم دوسي، ولا ما كانش في لو ميم دوسي نعطيو الباث تاعها. نروح نسيو هاد ليماج تاعنا واسمها form.png. هايليك هاي خرجت لنا ليماج. مي وشنو سي فري خرجت ليماج، يعني نشوف ليماج هي تعاود شحال من خطرة لاطاي تاعها ما راهيش قد ليكرون. كيفاش نسقمو هاد العفايس؟ الحاجة الأولى نشوفو كيفاش متوليش تعاود. باش متوليش تعاود نكتبو باكغراوند ريبيت ونديروها نو ريبيت. إذا حبيناها تعاود نكتبو ريبيت، إذا حبيناها تعاود غير فلاكس إكس نكتبو ريبيت إكس، تعاود فلاكس إيكغيك ريبيت إيكغيك، متعاودش قاع تيك نو ريبيت. حنا مادا بينا كيما قلنا ما تتعاودش. دونك نديرو هنا باكغراوند باكغراوند ريبيت نكتبو نو ريبيت، نونجستريو ونروحو نشوفو لاباج تاعنا هاي ولات متعاودش، مي لاطاي تاعها راهي صغيرة. باش نسقمو لاطاي تاعها واش نديرو؟ نديرو باكغراوند سايز، باكغراوند سايز ونعطيولها لاطاي اللي حبينا. حنا مادام رانا حايبين تحكم قاع ليكرون نديرو 100%. البورسونتاج هذا حساب ليكرون تاعك، إذا درت 50% تحكم نص ليكرون، 100% تحكم قاع ليكرون. هكذا راهي حاكمة قاع ليكرون سوسو. مي مازال كاين ان بروبليم صغير لي هنا موش يبان، مي باش يبان لازم يكون لاباج تاعكم كبيرة، لازم تسكروليو لاباج. باش تكون لاباج كبيرة بزاف نحكمو هاد الباراغراف تاعنا ونقعدو نعاودو فيهم. نعاودوهم شحال من خطرة هكذا. هاي ولات لاباج تاعنا كبيرة. كي نهبطو لتحت تخلص ليماج، هاد البوزيسيون هادي خلاص ليماج لتحت راح يولي السيت تاعنا بيض. مي حنا مادا بينا كي نهبطو ليماج تكون تهبط معانا. واش نديرو؟ انا حنديرو باكغراوند اتاشمنت ونديروها فيكسد، ما نديروها سكرول باش متوليش تبوجي مع التكست، نديروها فيكسد باش تتفيكسا في ليكرون تاعنا. دونك نروحو للبودي نديرو باكغراوند اتاشمنت ونديروها فيكسد ونجستريو. نروحو نشوفو كش راح تولي. هاهيك دوكا هكدايا كتروماركيو الباكغراوند راهو يقعد حابس والتكست راهو يطلع، دير سكرول تاعو غير التكست، مي الباكغراوند راهو فيكسي. مي الباكغراوند هاديا انفورماسيون ماناش راح نقدرو نديروها غير في البودي، ماشي لازم تكون اريا بلون تاع السيت كومبلي، تقدر تكون اريا بلون تاع اون بارتي صغيرة من السيت. مي باش نديرو الاريا بلون تاع بارتي صغيرة من السيت لازم السيت تاعك يكون مقسوم دي بارتي. حنا السيت تاعنا راهو بارتي وحدة، باش نقسموه على دي بارتي نروحو نقسموه بإون كوموند اسمها ديف. هادي اون كوموند HTML، غير نكتبو ديف نفتحوها ونعاودو نغلقوها. لابارتي اللي انا حابين نحطوها وحدها نحطوها داخل اون ديفيزيون كاري. باغ اكزومبل اذا حبينا نديرو ديف داخل ديف نقدرو نديرو ديف داخل ديف اخرى. هايليك نديرو التيتر باغ اكزومبل داخلها، وتولي عندنا اون ديفيزيون كبيرة. يكون عندنا البودي اللي هو السيت تاعنا كومبلي، داخلو اون ديفيزيون، داخل هاد الديفيزيون كاين دو ديفيزيون، وحدة فيها تيتر برك ووحدة راح يكون فيها التاكس تاعنا. هاد التيتر نخرجوه ما نديروش تابع للديفيزيون.
نونجستريو هاكا. بيان سور لا ديفيزيون تاعنا نقدرو نعطيو لها ان اي دي ولا ان كلاس كيما كنا نديرو اي دي نديرو ديف ان و تاع التيتر نديروها ديف دو ديف دو. كي نروحو للسيت تاعنا مراح نشوفو حتى ديفيرونس، راح يقعد السيت كيما كان سوا بصح باش تبان لا ديفيرونس لازم هاد لي ديفيزيون نعطيو لهم اون كولور. لا بلان تاعهم نرجعولو نعطيولو اون كولور. نديرو كيما قلنا نعيطو لاي دي هذاك اللي هي ديف ان نعطيولها باكراوند كولور. باكراوند كولور نديروها باغ اكزومبل فيولي. و ديف دو نعطيولو كولور وحدة اخرى نديرو هذا باغ اكزومبل. نجستريو نروحو نشوفو السيت تاعنا راح يخرجلنا دو ديفيزيون. تيتر راح يخرج بالروج و الكتيبة تاعنا لي باراغراف الاولين راح يخرجو بالفيولي. لا البلان الكبير قاعديك مازالو كيما كان راهو تصويرة. نقدرو نديرو تصويرة وحدة اخرى نديرو باغ اكزومبل هاد التصويرة باج دي كونت و ديف ان نعطيولو التصويرة القديمة. الباكراوند تاع ديف دو ما خرجتش فيهم علاه على باليش بالك نكونو غلطنا اسم ليماج. نعاودو نروحو نفيريفيو اسم ليماج مليح. نديرو كوبي كولي ديريكت من هنا لازم ما خرجتش فوالا ما خرجتش خاطر انا كاتبين فيولي لهنايا نسينا باش نحيو فيولي هادي. عندك دي زيرو صغار نخليوك هكاك. بون خرجت لنا دوزياماج كيف لازم نروحو نديرو لها ناو ريبيت فيكسد اتاشمنت. منديروش فيكسد باسكو سينو تولي سكرولي انا موجودة فينا متسكروليش. دونك نديرو ناو ريبيت نعطيولها السايز تاعها 100%. هايليك هاي خرجت لنا. هنايا نحبسو لا فيديو تاعنا. الخطوة الجاية نهضرو كيفاش نبوزيسيونيو قاع لي زيليمون تاعنا. كيفاش بوزيسيوني التيتر تاعك في الوسط الباراغراف تاعك باش تلقى مليح لاباج تاعك وتولي باج تقدر تقابل بها كيما يقولوا. الفيديو هذه نحبسوها لهنا ان شاء الله. في الفيديو الجاية راح نهضرو لكم على البوزيسيونمون كيفاش نبوزيسيونيو لي زيليمون تاعنا. باغ اكزومبل التيتر تحطو في الوسط تخليو ان اسباس صغير ما بين باراغراف الاول و باراغراف الدوزيام. بوزيسيونيو لي زيليمون تاعكم كيما تحبوا. و بيان سور في لافان نقول لكم اذا كاين دي كومونتير ولا دي رومارك عفايس غلطنا فيهم ولا عفايس ما فهمناهم لكمش مليح ولا ما عفايس راكم حابين ديروهم قولوهم لنا باش لي فيديو الجايين راح يكونوا خير من هاد لا فيديو ان شاء الله.